الاتحاد الإسباني لكرة القدم يبدأ الضغط على النجم المغربي شادي رياض لتمثيل المنتخب الإسباني، وهذا رأي الاتحاد المغربي. نشر موقع وين خبر مفاده أن الاتحاد الإسباني لكرة القدم بدأ الضغط على النجم الأولمبي المغربي شادي رياض مدافع فريق بيتيس الإسباني من أجل إقناعه بتغيير جنسيته الرياضية واللعب لصالح منتخب إسبانيا. وأضاف نفس الموقع أن مسؤولي الكرة بإسبانيا يريدون إلحاق شادي رياض للمنتخب الإسباني الأول مستقبلا، حيث يرون فيه المدافع الذي سيكون بديلا لبعض مدافعي منتخب إسبانيا حين يعتزلون دوليا. من جهة أخرى أكد المصدر ذاته أن النجم المغربي لا يفكر في تغيير اختياره لمنتخب بلده الأصلي المغرب، خصوصا أنه يعتبر حاليا لاعبا أساسيا بالمنتخب الأولمبي الذي يستعد للمشاركة في الألعاب الأولمبية بباريس 2024. وفي نفس السياق أكد مصدر مطلع لموقع كرة أن هذه الأخبار مجرد شائعات لا تقلق الاتحاد المغربي، باعتبار أن اللاعب حسم اختياره للأسود بصفة نهائية. كما ذكر نفس المصدر أن هذه الأخبار تدخل في إطار الصراع الحامي بين الطرفين المغربي والإسباني حول العديد من اللاعبين مزدوجي الجنسية كملف لامين يامال وإبراهيم دياز، وآخرهم نجاح المغرب في الظفر بخدمات إلياس خماش لاعب فياريال. ومن جهة أخرى طالبت الجماهير المغربية الناخب الوطني وليد الركراكي باستدعاء شادي رياض للمنتخب الأول في قائمة كأس إفريقيا القادمة من أجل قطع الطريق عن أطماع الاتحاد الإسباني، وأيضا الاستفادة من التوهج الذي يعرفه مستوى اللاعب مؤخرا لتعزيز الجبهة الدفاعية للأسود. فما رأيكم في المستوى الذي بات يقدمه اللاعب شادي رياض مع فريق بيتيس الإسباني؟ هل يستحق التفاتة من الناخب الوطني وليد الركراكي باستدعائه لقائمة كأس إفريقيا القادمة؟ اتركوا لي آراءكم في التعليقات ودمتم سالمين. لا تنسى الاعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة مع الضغط على الجرس ليصلك كل جديد.